في معنا اتصال؟ الو السلام عليكم. عليكم السلام. كيفك سيدي؟ يا مرحبا. سيدي انا داخل على الله ثم عليك. الله يقدرنا يا رب. سيدي انا زلمة مواطن متجوز. نعم. وتجوزت من ناس وعالم. نعم. والله يا رب العالمين عندي امي عايشه، خيرتني بيني وبين امي. مرتك خيرتك يا انا يا امك؟ الله يا رب ان شاء الله تختار الصح. الله حيه، الله حيه. قلت لها امي بعد رب العالمين. كيفوا الشباب. ايوه. اجى زلمة شرواك ولا تهون، اعطاني بنته هديه واعطاني بيت معها. دقيقة يا زلمة، احنا بعصر الصحابة؟ شو سوى الزلمة؟ اعطاني بيت وبنته، قال لي هذول هديه عشان امك. أنا لانك بار، لانك بار بامك؟ ايوه. الله اكبر. طب انا بار بامي يا اخوان. ايوه. طيب طيب. انا ما عندي شيء، لا اثاث لا عندي شيء، بدي اتجوز مش قدير، لا معي لا اكل ولا اشرب. بس سؤال، دقيقة دقيقة، أنا هاي سؤال قصتك لازم الناس تستوعبها. أنت كنت متزوج وأم مرتي خيرتني بيني وبين أمي. يعني أمك سكنت عندكم بالدار؟ ومرتك قالت لك أنا ما بسكن أنا وحماتي. تروح تستأجرها دار. طيب أمك بتقدر تستأجرها بيت ثاني أنت؟ لو بستأجرها ما بطلعها من عندي يا دكتور، أمي هاي. بس أنت إلها غيرك؟ ما إلها غير، وحيد. ما لكيش غير. وأم أبوك وين أبوك؟ أبوي متجوز الله يستر أمره. وأمك الآن بدها تضيع إذا ما سكنت عندك. طبعا يا دكتور. أمك بتضيع إذا ما سكنت عندك. طبعا يا دكتور. الدار كنتوا ساكن فيها كم غرفة؟ مخزن على الشارع يا دكتور، تعال شوفه بعينك. اللي دار كنتوا ساكنين فيها بالأول مخزن على الشارع. مخزن وحاط له باب ألمنيوم وقسمه غرفتين بالخزانة يا دكتور. الله أكبر. طب والأم لو روحت أمك وين بدها تروح أمك؟ لو وين؟ لو أنت اخترت مرتك قلت لا أنا بدي مرتي وأمي بدي أشوف لها مكان ثاني، وين بتروح أمك؟ أمي بتروح على الشارع وأنا بروح على النار يا دكتور. بتروح على الشارع. وأنا بروح على النار. يعني أنت كنت مضطر إنك أنت تسكن أمك عندك. مش مضطر، غصبا عن شاربي بأمي. طيب. أمي. والمرة ما صبرت. ما صبرت وراحت عند اهلها زعلت وماتت بنتي عندهم عمرها 3 سنين ونص. الله. سامحتهم، وبس سامحتهم رفعوا علي دعوة وطلقوا البنت، وبدفع لهم كل شهر 200 دينار مع البنت الثانية اللي معها بتروح وبتيجي بنتي. 200 دينار نفقة؟ نفقة إلها وللبنت وبدل سكن. وذهبها مؤخرها يا دكتور كمان كله مع بعض. الله أكبر. أمي هاي يا دكتور. طيب والزلمة اللي اجى ساعدك شو موضوعه؟ الزلمة، أنا الزلمة ساعدني قال لي يا عمي عن طريق جماعة شرواك ولا إنه أنا زلمة لحالي عندي أمي. قلت له يا عمي أنا بدي أستر، بدي بنت ناس أستر عليها. قال لي بنتي إلك هدية. لأنك بار بأمك؟ بس عشان أمي إلك. الله أكبر. بدي الشباب يسمعوا البر الوالدين بس. أعطاك بيت وأعطاك زوجة. طيب وأنت الآن شو اللي بدك إياه؟ بدي أثاث يا دكتور، بدي أبوها بقول لي لا تجيب غرفة نوم، جيب أي شيء تاكل تطبخ ثلاجة تحط أكلات فيها. قديش بدك أثاث؟ جيب شيء. قديش بدك أثاث؟ والله بلزمني من 1500 إلى 2000 دينار، والله ما معي منها شيء. ما عنديش شيء، ما عنديش شيء نهائي يا دكتور. بدك 1500 إلى 2000 دينار. بدي أثث، بدي أثث، يعني أثاث، بدي أجيب ثلاجة، غاز، سجادة، مضيف، ثلاجة أحط بالحجي هالأكلات، ما أنت عارف أمهاتنا شو بأكلوا العدس والشوربة. نحفظ لنا هنا اسم. قديش عمرها أمك؟ أمي؟ 51 سنة. بركة فيها البركة إن شاء الله، فيها البركة إن شاء الله، فيها البركة إن شاء الله. الحمد لله على كل شيء دكتور. والجماعة مش مقصرين، بدي أتجوز، لا بدنا صالات ولا بدنا نلبس البنت ونروح، يعني منين أجيب؟ كله بر بالوالدين. إن قال لي الزلمة روح يا عمي، العادات والتقاليد ما بتزبط، طلق بنتي، بدي أروح أنا على الشارع حتى. الزلمة ساسبني والله. فأنت الآن بدك أثاث مشان تسكن؟ بدي أثاث، لا بدي صالات ولا ذهب ولا، البنت بتقول لي أنا راضي بأمك وراضي فيك. الله أكبر يا رجل، شو تربيتها هاي؟ شو الأبو هذا؟ يا أما البنت بتقول لأبوها لا بدي صالة ولا بدي ذهب، بدي أنستر يا بني. وراح تنقل أمك لعندك؟ طبعا يا دكتور، أمي هسه خاطب البنت وأمي عندهم ركيب الدار يا دكتور. هو هي بتطعميها، هي بتسقيها. البنت؟ سيدي ركيه وروحوا عليها على الدار هسه بوديك واسألوا الجيران قد ايش صار أمي. الحمد لله اللي فيه من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. الحمد لله من أمة محمد عليه الصلاة والسلام مين يتخلق بأخلاق أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. الحمد لله. اسمع، صلي على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. عشان برك بأمك وخدمتك لأمك ورضا أمك عليك، اليوم قبل الساعة 5 بتيجي علي على إذاعة يقين، لك عندي 1000 دينار، هذول هدية لوالدتك. ولزوجتك، لعل الله عز وجل يبارك لك. هذول من هذه شخصية، وإن شاء الله ناس بيساعدوك. أصحاب الخير. إن شاء الله ناس بيساعدوك إن شاء الله. تيجي علي قبل الساعة 5 إلك لبرك بأمك واختيارك لأمك 1000 دينار، لعل الله عز وجل يستر بيتك ويكسبك رضاها. بس بدي أطلب منك طلب، خلي أمك تدعي لنا، أمك مستجابة الدعوة يا رجل. مرته أمه بتصير بالشارع وهو على النار، إنه قشعر بدني من حكيه. إيه والله، إيه والله، لأنه الحمد لله، الحمد لله إني في بلدنا هذه العينات وكتبوا عنه، هذا اللي كتب عنه بالصحافة، هذا اللي كتبوا عنه بالمواقع، عن بر الوالدين، عن النخوة، عن هذا الأبو الصالح، عن البنت اللي وافقت، عن الزوج اللي قبل واختار أمه. الحمد لله، الحمد لله اللي إحنا ما زال فينا خير وفينا ناس بهذا البر وهذا العطاء، الحمد لله. ألو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. يا مرحبا، أهلا وسهلا. أهلا فيك دكتور. أهلا فيك. بالرجل الصالح والأب الصالح والنسيب الصالح. الله يبارك فيك دكتور، الله يسلمك. يعني إحنا لما حكى معنا نسيبك إن شاء الله ربي سبحانه وتعالى يتمم على خير، قلت له بدي أحكي مع الأب، هالأب اللي يعني شو اللي خلاك تختار أو تبذل هالعطاء هذا للرجل الطيب؟ والله دكتور، أول حاجة يعني درجة أولى لأمه. يا سلام. يعني كأمه شوية ما يعني مفصولة عن زوجها وهو الوحيد إلها، فكان أكثر حاجة إني أنا أعطيته والله كرمال رب العالمين. يا الله. أمه. يا الله. لأنه والله بعد بر الوالدين ما في. أنا من فضل رب العالمين عشت عند أمي وصاحي على حياة أمي ورضا والدين والله من وراء أمي بفضل رب العالمين، ولهذا السبب إني أعطيته كرمال رب العالمين ثم يا رب لك الحمد. والله. وفي ناس مقصرين جدا جدا مع الوالدين، لكن أتمنى من الله كل إنسان يرجع لصفحته الأساس، لأنه والله والله ما في بعد رضا الوالدين، ودرجة أولى الأم. يا رب. الأم يعني دعوة منها والله تنجيك من أشياء كثيرة وبتقربك إلى الله عز وجل. فلهذا السبب إني أعطيت الإنسان هذا والله بس من أجل أمه، لأنه كمان رضي مع أمه، وأمه من الناس الصالحات والكريمات والمحترمات. يعني نعم. يعني الثنتين أغلى من بعض، تعطيه بنتك وتعطيه بيت، يعني نعم. يعني والله نعم. يا رجل انك مضرب مثل. والله من فضل الله، والله لو انا كمان يعني بدي اني اعمل اكثر من هيك، لكن والله لا يكلف الله نفسا الا وسعها. انا عندي بيت وكان مستاجر البيت لشخص ما، والله طلعته منه، انا حطيته هو وامه، والان والله موجودين عندي في بيتي. احكي للابهات، احكي للابهات اللي قاعدين بغالوا بالمهور وبتطلع على المال وعلى الذهب، بتطلع على السيارات، على الشقق. والله دكتور قول لهم انا تاجرت ببر الام، انا تاجرت ببر الام. والله تاجرت ببر الام، والله والله امي لما كانت طيبه كنت امر اطلع مع شغلي صلاه الفجر، كانت تصلي وتقرا القران وابوسها، تقول لي الله يرضى عليك. والله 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 من ماتت امي قل رزقي. يا والله. والله من ماتت امي قل رزقي، ما كانت وهي موجوده رزقي والله ما اتلحق من هون ومن هون. والله يا اخوان بر الوالدين ما في بعده، والله والله يكفي انه رضا الله من رضا الوالدين. يا رب. وانا اطلب من الله من كل انسان بيسمعني او ما بيسمعني او انه بوصل رسالتي، عليكم ببر الوالدين. وشوف جرب انت، جرب اللي بيسمعني يجرب بس ينزل على امه كل يوم ويبوسها ويبوس راسها ويطعميها ويغسل لها ويطلع يشوف رزقه بيزيد ولا ما بيزيد. هذه الشغله، الشغله الثانيه يعني شو الفائده انت لما يجي عليك انسان تزوجه وتقول له 10,000 ذهب او 5,000 ذهب، 5,000 اثاث، وانك مصفيه وانه الاخ عليه دين حوالي 20,000 ولا 10,000، فوت على ثلاجه بنتك ما تلقى حبه بندوره فيها، ليش يابا؟ والله يابا بسد بدينه. نعم. والله يابا منين بدنا نجيب؟ والله يابا راتبه محدود، والله يابا والله يابا، اخر شيء الفقر ترى بيجيب المشاكل للبيت. صح. والله يا دكتور بتجيب المشاكل للبيت. صح. لكن اوصي اولياء الامور انهم يخففوا المهور قد ما قدروا، ويعطوا ويبثوا. حتى اذا بيجيك انسان طيب وكويس مش غلط انك انت تساهم معاه وتدفع عنه كمان، هذا مش عيب اصلا، هذا مش عيب. اللي امناه على اعراضنا ما بنساله عن المال. طبعا شيء اكيد. بعدين هذا يعني عدم المؤاخذة من سنتنا، يعني محافظ على ديننا ومحافظ على بنتنا ومحافظ على زي ما بيحكوها احنا بلغتنا على لحمتنا. نعم صحيح. بدنا احلى من هيك؟ صحيح. لما انسان يجينا منيح وخلوق وصاحب دين، والانسان والله اللي اعطيته انه والله انه خلوق، والله انه خلوق. اتمنى من الحمد لله من كل الاخوة اللي بيسمعوني انهم لا يرفعوا المهور على بناتهم. يا اخوان، انت لما تطلب مبلغ 4000 ولا 3000 ذهب لبنتك، انظر انه بنتك بعد شهر، بعد شهرين، بعد ثلاث، ما فيش خبزه تاكلها. صدقت. بسبب الديون اللي حملتها انت. انت بتكون نفسك يا ولي الامر ابو البنت، انت اللي حملت بنتك الاشياء، وانت اللي حملت جوز بنتك الاشياء. ما شاء الله عليك. واتمنى لكم دكتور التوفيق. الله يحفظك، وان شاء الله رب العالمين سبحانه وتعالى بيقدرنا نكمل نكمل المعروف اللي احنا ما بنلحقك فيه، لكن انت بدأت خيط معروف، وان شاء الله اذاعة يقين مستمعين يقين بنكمل معك، لانه هذا قدوة ونموذج. وبعدين عاجبني انه خليتك تحكي براحتك، بس عشان اللي بيسمعونا يفهموا انه هذا الاب عنده فكر، مش اب هذا زي قلت من قال يلا بس بده يشيل، لا، قاعد بيحكي بفكر، بيحكي بعمق، بيحكي بدين، بيحكي بترتيب. والله الله انت لازم يعطوك منصب، والله والله. لا يا سيدي، الله لانه انت عم بتوجه فكر، انت بتعطي فكر، مش والله بس انا والله بنتي بدي اخلص منها، لانه في ناس بيقول لك يلا بس مشايل، لا مش مشايله، مش مشايله، الزلمة قاعد بيعرف شو بيحكي، وانا اعطيتك فرصة ومجال تحكي براحتك حتى الناس تفهم من فكرك، والناس تعرف انك انت لما اعطيت عن معرفة، عن خبره بالحياة، عن فهم، عن عمق، عن توجه، عارف شو بتعطي. ربي يبارك لك ان شاء الله. واحنا بنعتبر هذا اليوم يوم الاثنين ترفع فيه الاعمال هو فرحه لاذاعة يقين، واحنا بنبشرك ان شاء الله راح نوقف مع نسيبك حتى ان شاء الله يتمم على خير كامل مكمل. انت ما قصرت، واحنا ان شاء الله انه بنكمل معك. بارك الله فيك، بارك الله فيك. وانا بدي اخلي اسمك واسم العريس مجهول، لانه احنا لا نعلمك ولكن الله يعلمك. احنا طبعا تعرفنا بعض على التليفون تحت الهواء، لكن كاذاعه ما بدي انشر لا اسمك ولا اسم العريس، مشان نموذج من الأردن، نموذج من أهل الفكر. ربي يبارك لك ويبارك لزوجتك ويبارك لبنتك إن شاء الله. آمين آمين. وربنا يحفظكم ويكثر من أمثالكم. بارك الله فيك. يبارك، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، وتكونوا إن شاء الله قدوة وقدر لهالبلد. الله يحفظك. الله يحفظك.